السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة، وحدة ريشة الطاووس. وحدة جميلة جدا وبسيطة وسهلة ومميزة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. وحدتنا النهاردة نقدر نستخدمها استخدامات كتير جدا. نقدر نعمل منها مفرش سرير، بطانية بيبي، شال مستطيل، بلوزة، كارديجان. نقدر نعمل منها شنطة، كوفية. يعني تقدري تستخدميها استخدامات كتير جدا زي ما انت حابه. تقدري تعملي منها مخده، يعني زي ما قلنا في البدايه استخداماتها عديده جدا. بستخدم فيها 4 الوان زي ما احنا شايفين: اللون الموف طبعا بدرجاته، الازرق، الزيتي، اللون الاصفر. ولو في طبعا لون مختلف عن اللي انا قلتهم، لو طبعا ليهم اسامي تانية سامحوني في اسماء الالوان لاني مش خبيره قوي في اسماء الالوان. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. لكن طبعا العمل اللي بتعمليه أو القطعة اللي بتعمليها على حسب طبعا الشيء ده. لو هتعملي مفرش بتستخدمي الخيوط الخاصة بالمفرش، لو هتعملي ملابس تستخدمي الخيوط الخاصة بالملابس، وهكذا. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية نبتدي نستخدم اللون البنفسج. بكون دائرة سحرية على ايديا، بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع. ببتدي ألف الخيط على ايديا بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للأمام. ما اجيبش الخيط جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الإكس وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. تكون عندي هنا حلقتين. بدخل تحت الحلقة الأولى بالإبرة وبكون فوق التانية أسحبها من تحت الأولى تاني. هلف ايدي واحدة واحدة بخرج الخيط من على ايديا. طيب في المرحلة دي المفروض ان انا قبل ما اشتغل اتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. طرف الخيط الغير متصل بالشلة وطرف الخيط المتصل بالشلة. هرفع طرف الخيط المتصل بالبكرة على الإبرة وابتدي اشتغل. طيب يا بنات، ينفع نشتغل داخل الدائرة السحرية دلوقتي؟ لا لسه. طب ما هنشتغل امتى؟ لما نقفل الدائرة السحرية الأول عشان نأمن طبعا طريق شغلنا فيها. بقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط وبخرج منها. بسم الله كده واحد. ارتفعت كده سلسله. السلسله دي بتقوم معايا بدور ان الدور الاول هي خلاص عملته وقفلت لي الدائره السحريه، يعني تقفيل الدائره عن طريق السلسله دي. والدور التاني هي بتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى، او ارتفاع الغرزه الاولى لو ارتفاع للغرزه الاولى سلسله. يعني انا لو بشتغل غرزة حشو هكتفي بالسلسلة دي، مش هرتفع عليها حاجة. طيب لو برتفع لو بشتغل غرزة اعلى ارتفاعها من سلسلة، بزود عدد عفوا بزود عدد السلاسل الباقي على السلسلة دي. طيب هنشتغل السطر الاول بغرزة العمود بلفة، وارتفاعي للعمود بلفة بيكون 3 سلاسل. دي سلسلة منهم، هكمل عليهم كمان 2، 1 2. اصبح كده معايا 3 سلاسل بعتبرهم غرزة عمود بلفة. مفروض داخل الدائرة السحرية بشتغل 12 غرزة عمود بلفة. كده كونا منهم واحد، بقيلي 11 هشتغلهم داخل الدائرة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة، وجاي طبعا اللفة على الإبرة جاية من اسم العمود. بقى معايا حلقتين، الأساسية واللفة اللي لفتها. بدخل داخل الدائرة، ألف الخيط وأسحب وأخرج. عندي على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من حلقتين. اتبقوا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. كده أنا عندي كده عمودين، 3 4، وبكمل لغاية ما يوصل عندي لعدد 12 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده بقى معايا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده خلاص خيط البداية ببتدي اشده بالشكل ده، بقفل مركز الدائرة. في تالت سلسلة ارتفاع بدخل واخلي معايا خيط البداية كمان ابتدي اخفيه معايا، واسحب الخيط من تحت الحلقات دي، ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. في نفس المكان هبتدي أغير للون الجديد. هجيب اللون تريكواز أو الأزرق، بلف عقدة بداية، أسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة، وبشد الخيط بحيث إن أنا طبعا أظبط الشغل بتاعي. أطراف الخيوط كلها معايا في ظهر الغرز اللي بشتغلها. هرتفع سلسلة وفي نفس الفراغ هشتغل غرزة حشو. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل الفراغ اللي هشتغل فيه، أسحب الخيط وأخرج. عندي على الإبرة حلقتين، بلف الخيط وبخرج منها. هشتغل 4 غرز فوقيهم مرتين بغرزة الحشو. يعني كده اشتغلت مرة، هشتغل كمان مرة غرزة حشو للمرة التانية أو الغرزة التانية أهي. بدخل أشتغل 2 غرزة حشو، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 تالت غرزة، 1 كمان مرة، 2 رابع غرزة بشتغل فيها غرز حشو،
واحد، كمان مرة في نفس الفراغ 2. طيب يا بنات، الغرزتين اللي جايين هنشتغل عليهم ايه؟ احنا اشتغلنا 4 مرات بغرزة الحشو، مرتين في نفس الفراغ. الفراغين اللي جايين هشتغل فيهم غرزتين نصف عمود على كل فراغ منهم. طيب ازاي بشتغل غرزة النصف عمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بقى المرة دي لفة، بقى معايا حلقتين. هدخل الفراغ اللي هشتغل فيه، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة، 1 2 3. كمان مرة في نفس الفراغ غرزة نصف عمود، وكمان الغرزة اللي جاية 2 نصف عمود، 1 2 في نفس الفراغ. طيب الفراغ اللي جاي هيكون فيه 2 عمود بلفة. احنا طبعا غرزة العمود بلفة عرفناها في بداية السطر الاول. هدخل في الفراغ اللي جاي اشتغل غرزتين عمود بلفة كده، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. طيب الفراغ اللي جاي بيكون فيه غرزتين عمود ب2 لفة المرة دي. كده 1 2، انا كده معايا حلقة على الابرة، لفيت 1 2 بقوا 3 حلقات. هدخل الفراغ اسحب الخيط واخرج، بس ايه، نسحب معانا كل اطراف الخيوط. معايا 4 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. كمان مرة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى 1 2، وفي نفس الفراغ هو بدخل اسحب الخيط واخرج. معايا 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. كده بعد ما عملت عمود بلفتين هاخد سلسلتين مسافة 1 2، وهروح للفراغ اللي بعده وابتدي امشي بقى عكس التكرار اللي انا كنت ماشيه. يعني اخر حاجه عملتها عمود 2 عمود بلفتين، يبقى اللي جاي هنا هيكون 2 عمود بلفتين كده، 1 2 لفه، وبدخل اشتغل 2 عمود بلفتين في نفس الفراغ، 1 في نفس الفراغ كمان 2. اللي جايه هيكون 2 عمود بلفه واحده، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. الغرزتين اللي جايين بيكون كل واحدة فيهم فوقيها 2 نصف عمود كده، 1 2، والغرزة الأخيرة 1 2. بروح للغرزة طبعا الأولى اللي اشتغلتها اهي فوق حرف الفي، وبقفل بغرزة منزلقة. بيكون ده طبعا اهو ابتدينا طبعا نكون شكل الريشة زي ما احنا شايفين. والسطر اللي جاي هيكون بلون تالت زي ما احنا شايفين. في المرة دي بقى هنغير اللون للون الكموني او الاخضر او الزيتي، يعني على حسب ما بتسموه. بعمل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. اللون البنفسج خلاص في المرحلة دي بقصه لاني اشتغلت عليه خلاص السطر اللي فات كله. عندنا هنا دلوقتي دي اول غرزة حشو موجودة عندي هنا اهي، حرف الفي الخاص بيها هنا. برتفع سلسلة وادخل في الفراغ الاول، هشتغل 8 مرات، او على الغرز الحشو 8 مرات هشتغل مرتين غرزة حشو كده، 1 وتاني مرة في نفس الفراغ كده 2 حشو. الفراغ التاني تاني مرة 1 كمان مرة 2 حشو. فراغ رقم 3 1 حشو كمان مرة 2 حشو كده، 1 2 3 4، 1 2 حشو. خامس مرة 1 2 حشو. سادس مرة 1 2 حشو. سابع مرة 1 2 حشو. تامن مرة والأخيرة وهتلاقوها آخر غرزة حشو موجودة عندنا نشتغل فيها 2 حشو، 1 2. طيب الغرزة اللي جاية بشتغل 4 مرات، يعني على 4 غرز اللي جايين كل واحدة فيهم غرزتين نصف عمود. بلف الخيط على الإبرة وكده أول غرزة هشتغل عليها 2 نصف عمود، عفوا 1 2. تاني غرزة اهي 1
اتنين، تالت غرزة، واحد، اتنين، كده اشتغلنا مرة اتنين تلاتة. رقم 4 اهي، واحد، اتنين. طيب هنلاقي عندنا الفراغين اللي جايين بنشتغل فوق كل فراغ فيهم 2 عمود بلفة كده، واحد، كمان مرة، 2، والفراغ اللي جاي كمان واحد، 2. الفراغ اللي جاي بيكون عندي، عفوا، بيكون عندي فيه عمود ب2 لفة، واحد، واللي بعده كمان عمود ب2 لفة. بعد كده هروح للزاوية هشتغل فيها 2 عمود ب2 لفة كده، واحد، 2، سلسلتين، واحد، 2. في نفس الفراغ كمان 2 عمود ب2 لفة كده، واحد، 2. الفراغ اللي جاي هيكون فيه عندنا هنا بقى، عندنا عايزين نشتغل واحد، اتنين، تلاتة، 4. عندنا الثواني هنا هيكون في عمودين ب2 لفة، عمود ب2 لفة. بنكرر نفس الخطوات دي يا بنات عشان ما لخبطكوش. هي اللي انا عملته هنا هو اللي بكرره هنا، ايه زي ما عملت بالظبط. عمود ب2 لفة، عمود ب2 لفة في العمود اللي بعده، 2 عمود بلفة كده، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ، 2 عمود بلفة، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ، 2. 4 مرات بشتغل 2 غرزة نصف عمود كده، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ، 2، تاني مرة، واحد، 2، تالت مرة، واحد، 2، نصف عمود، رابع مرة والأخيرة، واحد، 2. زي ما احنا شايفين كده خلاص السطر بتاعي ختمناه. واروح لأول غرزة اشتغلتها، دي تاني غرزة، أول غرزة اهي، وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. نبتدي نغير للون الأصفر الأخير، أو اللي هو بيكون لونه مستردة شوية لو موجود متوفر عندك. في نفس المكان اللي أنا واقفة فيه بشتغل غرزة حشو، برتفع سلسلة وبدخل أشغل في نفس الفراغ اللي أنا فيه غرزة حشو، وكمان ال4 فراغات اللي جايين بشتغل فوقيهم غرز حشو. بقى كده واحد، واللي بعدها 2، واللي بعدها 3، 4، 5 عفوا. يبقى ابتدينا السطر بتاعنا دلوقتي ب5 غرزة حشو فوق الغرز الحشو اللي كانت عندي من تحت. الغرزتين اللي جايين كل واحدة فيهم هتكون غرزة عمود بلفة ده، واحد عمود، واللي بعدها كمان واحد عمود. الغرزتين اللي جايين هتكون كل واحدة فيهم 2 عمود يعني عمودين ب2 لفة، كل واحدة فيهم عمود واحد بس ب2 لفة كده، واحد عمود ب2 لفة. والغرزة اللي جاية كمان واحد عمود ب2 لفة. ناخد سلسلتين مسافة، واحد، 2، وارجع تاني. الغرزتين اللي جايين هيكون فيهم كل واحدة فيهم عمود ب2 لفة كده، واحد، والغرزة اللي بعدها كمان واحد عمود ب2 لفة. الغرزتين اللي جايين هيكون كل واحدة فيهم فوقيها عمود بلفة واحد
واحد واحد. الخمس غرز اللي جايين كل واحدة فيهم غرزة حشو، يبقى كده واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة. طبعا احنا ابتدينا نكون في المربع يا بنات، وهتاخدوا بالكم طبعا ايه لما نخلص السطر ونعمل السطر اللي جاي ان شاء الله. بعد ما خلصت 5 غرزة حشو هعمل غرزة نصف عمود، وبعديها عمود بلفة، وبعد كده عمود بلفتين، يعني نصف عمود، عمود بلفة واحدة، عمود ب2 لفة. بعد كده هناخد سلسلتين مسافة، واحد اتنين. الغرزة اللي جاية هتكون عمود ب2 لفة، والغرزة كمان اللي بعدها عمود ب2 لفة، يبقى كده اخدنا غرزتين عمود ب2 لفة. الغرزتين اللي جايين هيكونوا 2 عمود بلفة، يعني كل واحدة فيهم عمود بلفة واحد، كده واحد عمود بلفة، واحد عمود بلفة. بصوا يا بنات، هتبصوا تلاقوا خلاص الشكل ابتدى معانا يبان ازاي. بعد كده هنشتغل 3 غرزة نصف عمود، واحد، واللي بعدها نصف عمود كده 2، واللي بعدها نصف عمود يبقى 3. الغرز اللي جاية ال3 هيكونوا 3 غرزة حشو، واحد اتنين تلاتة، عفوا واللي جاي كمان يبقى 4. الغرزة اللي جاية هتكون اللي هي عندنا عند السلسلتين بقى، بشتغل فيها زاوية مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلف، كده واحد عمود، كمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود، واحد 2 سلسلة، هدخل اشتغل واحد عمود 2 عمود. كده احنا كونا الزاوية رقم 4 اهي. نشتغل 3 غرزة حشو، وبعديهم 3 غرزة نصف عمود، كده عندي واحد حشو، اللي بعدها واحد حشو يبقى 2، اللي بعدها واحد حشو يبقى 3، عفوا احنا اشتغلنا 4 حشو، 4. بعد كده 3 نصف عمود، واحد نصف عمود، واحد نصف عمود، واحد نصف عمود، وابص الاقي بعد كده بيقابلني 2 عمود بلفة، واحد، واحد عمود بلفة، بعد كده 2 عمود بلفتين، كده واحد عمود بلفتين، والفراغ اللي بعده كمان واحد عمود بلفتين. بعد كده بناخد سلسلتين مسافة، واحد اتنين، وهروح اشتغل واحد عمود بلفتين، كمان واحد عمود بلفتين، واحد عمود بلفة، لا عفوا دي نصف عمود، وبعد كده هكمل دي حشو بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين، وهدخل اقفل فوق غرزة الحشو الاولى زي ما احنا شايفين. طبعا المربع مش هيبتدي يبان شكله ويتظبط غير في السطر اللي جاي. السطر الاخير كل الغرز هيكون فوقيها عمود بلفة واحدة، ما عدا بس فوق الزوايا هيكون عندنا 2 نصف عمود 2 سلسلة 2 نصف عمود، لكن كل الغرز اللي قدامي هيكون عمود بلفة واحدة، واحد اتنين تلاتة، وهروح اشتغل في الفراغ اللي بعده عمود،
وفي كل عمود بقى او غرزة حشو او نصف عمود ايا كانت الغرزة اللي تحت بشتغلها، بشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة واحد لغاية ما بوصل للسلسلتين. بشتغل 2 نصف عمود، 2 سلسلة، عفوا 2 نصف عمود. انا كده بشتغل عمود فوق كل عمود يقابلني زي ما احنا شايفين لغاية ما وصلت للزاوية. هشتغل بقى نصف عمود، نصف عمود، سلسلتين، واحد، اتنين، كمان في نفس الفراغ 2 نصف عمود، واحد واحد. ارجع تاني عمود بلفة فوق كل فراغ يقابلني، عمود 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 لغاية ما اوصل للسلسلتين. بشتغل 2 نصف عمود بالظبط زي هنا، 2 سلسلة 2 نصف عمود. كل الاعمدة اللي بتقابل، كل الغرز اللي بتقابلني بشتغل عمود بلفة واحد، وبس في الزاوية بشتغل 2 نصف عمود، 2 سلسلة، 2 نصف عمود. بكمل بقى السطر كله بنفس الطريقة وارجع لكم نشوف الوحدة بتاعتنا في شكلها النهائي ايه. رجعت لكم تاني كده في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. خلاص اتكونت معانا الوحدة كاملة. في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. طريقتنا للتشبيك لوحدتنا النهاردة، او لو حابين نعمل منها مفرش او مخدة او شال مستطيل او بطانية او اي حاجة طبعا احنا حابين نعملها من وحدتنا النهاردة، بتكون بثلاث طرق. اما انك بتخيطيها بالخيط والابره وشارحين الطريقه على القناه، اما او بتستخدمي غرزه المنزلقه وليها برضك 2 فيديو لتشبيك الوحدات على القناه، او بنستخدم غرزه الحشو برضك الفيديو التشبيك موجود عندنا على القناه. دي كانت فكره الفيديو بتاعي النهارده. اتمنى يا رب انها تكون سهله وبسيطه، وحده مربعه بشكل ريشه النعام. اتمنى يا رب انها تكون سهله وبسيطه عليكم وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.